جوال مقرون فلفل، خلينا نمشي نشوف شكون. بشوية هنيجي في العقل. زينة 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 حبيبتي يا هلا عليا هو لا خير زيد عليه، انا شكت عليه مزقه سيدي والله كنت ادخل مساجد وجهي لمك، ادخل ادخل سكر الباب. سيبني سيبني باش يقتلني بنتي. هذا يا عمي يقتلني، هذا يا عمي يا تشاني اعطيني بنتي، يا تشاني تشاني يا ما تعمل مروحة يا تشاني سيد يا يا سيد ما مش يقتلني يا سيد. وين وين؟ الله يعطيك الصحة يا رجال، هبط يدك هبط يدك خطك، ما تحشمش سوا، دخل غولة في يومك واخواتك، الحومة كل شيشة والجيران مادين وذنيهم في الزنقة. زايد راجل وعليك الكلام، تقتل امك يا الزنقة. يزي خطك توكا، لا خير لا في اللنثة ولا في الذكرة. زايد والله زايد، النار تخلف الرماد. سي المنصف خليني قدرك، راك في دارنا. هذه عديتها لك على خاطر سي لمين. الجاي رد بالك على فمك وعارف اش تخرج منه، وكلمتين نقولهم لك حطهم حلقة في ودنك. من اليوم حتى لين يرجع سي لمين لداره بالسلامة، تحط يدك على واحدة من خواتك كسرها لك. هدي روحك يا امي، تيجيني خرج كل شيء وفاء. علاش بنيتي؟ شنو اللي عملت لكم تعملوا فيا هكا؟ ما يزينيش اللي بيا. يا رب يا ربي هزني عندك وريحني يا ربي، يا ربي هزني عندك، هزني يا ربي. يا اخي سيدي جاك جديد، ماك تعرفوا صعيبة ما قلبه ولا يطلق عبسك عاد الزين والتشوير. شنو وقع؟ هذه واقع الكل جاك شوية، شوف بركة وين كنا وين صبحنا. بالمجد سي لمين ما يستاهلش، لكن مش يقول واحد ان شاء الله ذاك حد الباس. لحم اللي هبط على كتافي ضربه واحدة يا باهي، ظهري قوس على اولها. ما تحط حتى شيء في بالك يا تيجاني، اللي يثقل عليك نهزو معاك. نحن ولاد حومه وجيران ساس وما يدوم حال. تو تقول قالها الباهي العام في قهوة زراس. ان شاء الله يا باهي، ان شاء الله من فمك الربي. نعبدوا الربي بدو باش يا اخي ما تقوليش بيك مع جنينة. حتى شيء حكاية فارغة. نكلم فيك يا حجره يا سمامه. مفيدة يا عايشة أختي، خلي هالليلة تتعدى على خير. أنت وأخوك في نهار واحد ياسر عليا. خلي الصفا غادي، وكيف نكلمك تحل فمك وتجاوبني. اش حاجتك؟ اش تحب عندي؟ وين مشيت العشية؟ يا أخي شنو هالبحث اللي عملتهولي؟ يا أخي أنا ساكنة في دار جباس ولا في دار ال commissaire؟ بربي. مانيش تيجاني، واللي خلقك وصورك توا تقول لي لوين مشيت ومع شكون. ولا ورث بابا العزيز الغالي اللي مطيش في الحبس، نشدك حيا نسيبك ميتة وخليني نلحق عليه. مفيدة هاني نبه عليك، راك تمسني ولا تحط عليا ايدك، والله نقول فيها هو. جرب حل فمك خليني نهدهولك. يا اخي وين ماشيين بها هالتصديقة متاعكم؟ يا عباد قيلوني اعتقوني هالنهار المبروك، اش تحبوا عندي؟ مفيدة هاني جاية يا عمي، هاني جيت. شفعت فيك امك المريضة اللي كملت على مرمتها، ما وين عندك تفلت غير انت لك بحاجة خارجة من دين بابا الغالي. يا مفيدة وينك؟ خلي من بكوش في صدره. هاني جيت يا عمي. مسيك بالخير سيدي. مسيك بالهنا. وحمطار في الحانوت؟ ما كنتش في الحانوت سيدي. التيجاني ولا عم لمين يحب يكلمك. علاه؟ اش حاجته عندي؟ السلامة. السلامة سي منصف. سامحني كي خرجت من فمي كلمة هكا ولا هكا. شوف يا تيجاني، بوك جاري وحبيبي و10 سنين وما يخلصنيش عيلته تولي فضيحة في غيابه. الوقت صعب علينا والحمل ثقل. أنا وحدي وأخواتي بنات وأنت تعرف. هي تخاف على أخواتك وتحذر عليهم ما قلنا شيء، أما بالمعقول مش بالفضايح. الله غالب، الشيطان حذر لا يلعن ويخزيه. شوف تيجاني، فوت نصيف ساعة وجاني للحانوت، حاجتي بيك. الله يبارك سي منصف.